انا قبل عام كنت voyou، الناس كانت تشوفني صاحبي دور وجهها، كانوا يشوفوني يقولوا له ما تدوروش معاه، ولادهم يقولوا له ما تدوروش معاه. ضربة عام صاحبي، يعز من يشاء الله ويذل من يشاء. رحت جبت خمس عمرات. قبل بعام كنت مدمن، عام هذا اللي رانا فيه دروك شوف سبحان الله ربي راه كرمني بخمس عمرات، ورانا نديروا في محتوى هادف للشباب. مهما كنت تدمن ومهما كنت داخل في الادمان، لا بغى تاكل 10 حبات في النهار، من يتقي الله يجعل له مخرجا. انا كنت مريح في واحد القعده، وان شاء الله هذا الانسان اللي كان معايا في هذه القعدة يتفرج هذا الفيديو. صرات لي لقطة في ديك القعدة مع ذاك الانسان كي طلع علينا الصباح، على بها قلت لهم صحبتنا صحبه الفجر وفي الصفوف الاولى نبانو، صحبتكم صحبه طبسي وفركتكم بارانو. صرات لي لقطة صاحبي، طلعت للدار عند الشيبانيه تاعي، قلت لها ما غادي نتوب توبه نصوحه. 7 ايام ما خرجت من الدار، حاربت الادمان. كما قال لك السينا خونا مختار، نحبس نمرض نبرأ. سلام عليكم. 7 ايام ما خرجت من الدار، حبست الادمان. كي مات الاب تاعي جاتني حراره. انا كنت في طريق تاع الادمان وكنت في طريق تاع الشكيل وكنت في entourage خاطيني كاع البيك خويا. من صرات لي ديك المصيبه، وربي عز وجل يقول لك وعسى ان تكرهوا شيء وهو خير لكم. ربي سبحان الله دالي بويا، بصح رزقني بتوبة نصوحة لبيك صاحبي. هذيك اللي شغل حرحرتني في قلبي ووليت من المواظبين على المساجد، بغيت نرفد. سبحان الله خوتي، ربي سبحانه يقول لك يعز من يشاء ويذل من يشاء. ربي سبحانه كي يشوف فيك حاجة شابه وعندك هذا مليح يجبدك كي الشعرة من العجين، سواء كنت في entourage négatif، سواء كنت في quartier populaire، سواء كنت entouré بناس toxiques، والله لا يجبدك parce que لقى عندك قلب مليح. ضيفي لي نهار اليوم خوتي، باه ما نطولش عليكم، غني عن التعريف، مع بلمو مثل بلمو jeune كيما كيفكم، هو تاني كان في طريق ماشي شابه، هو تاني سيا الادمان، هو تاني. وشوفوا سبحان الله ربي كي يبغي عبده دروك راه افضل مثال، كيما يقول لك هذيك الحرارة اللي كانت فيه في المعاصي ولا راه يستغلها في طاعة الله، في التاثير على الشباب. ما نطولش عليكم خوتي، غادي نخليكم تسمعوا قصته على لسانه. البيك صاحبي، شرف ليا كي انا جيت عندك صاحبي، ونشكرك على هذا حسن الاستضافة والاستقبال، والله يبارك فيك. وانا في الواقع نتبعك صاحبي، وان شاء الله ربي يجعلك باب للخير خويا العزيز. بلمو خويا. بيك صاحبي. مرحبا بك. ترحب بك. عند إن شاء خوك. الله، الله يحفظك. وكما يقول لك انا تاني فرحان بك بزاف. ça fait plaisir. parmi الشخصيات اللي invitيتهم tellement العفوية بزاف. الله يحفظك، الله يحفظك. دروك شوف، بزاف. باه ما نطولوش عليهم، احكي لي كيفاش جاتك الفكرة انك تتوب، كيفاش قررت، كيفاش كيما يقول لك ماشي سهله، jeune مازال صغير كيما انت. يخير طريق الله. يختار طريق. يختار طريق الله. البيك خويا، انا القصة تاع التوبة تاعي، انا الاب تاعي كان من المواظبين على المساجد، كيما تشوفاش من المسجد عرف باللي راه مسافر ولا عرف باللي داته الدنيا. كي مات الاب تاعي جاتني حراره. انا كنت في طريق تاع الادمان وكنت في طريق تاع الشكيل وكنت في entourage خاطيني كاع البيك خويا. من صرات لي ديك المصيبه، وربي عز وجل يقول لك وعسى ان تكرهوا شيء وهو خير لكم. ربي سبحان الله دالي بويا، بصح رزقني بتوبة نصوحة لبيك صاحبي. هذيك اللي شغل حرحرتني في قلبي ووليت من المواظبين على المساجد، بغيت نرفد المشعل المور الاب تاعي، شغل نكمل في طريقه في المساجد وطريق الله. ربي عطاني القبول. واحد النهار رايح نصلي في المسجد تاع سيتي جمال، كاع الناس يعرفوه، درت فيديو قلت لهم نوضوا تصلوا الفجر منا. الشبيبة تاثرت بهذاك الفيديو، والحمد لله ربي عطانا القبول، ورانا partagينا في حاجة تفرح، في حاجة كما يقول لك محتوى هادف، والله يوفقنا. حاجة الاولى بلمو خويا، ربي يرحم الوالد. امين يا رب. خير خلف لخير سلف. بارك الله فيك. يعني بارك الله فيك. كاين حديث يقول لك اذا مات ابن ادم انقطع عمله الا من ثلاث: ثلاث. صدقه جارية، وولد. علم ينتفع به، او ولد صالح يدعو له. وانت راك ولد صالح تدعو له. الحمد تسمى لله، اي انسان الحمد غادي لله. يشوفنا منا غادي يدعي له بالراحه. الحمد لله، امين. دروك بغيت نعطيك واحد السؤال بلمو خويا. تفضل. احكي بك. لنا علاقتك مع مكة المكرمة، مع عندك واحد العلاقة، على بالي تبغي ديك بلاصة بزاف. ارض قلبي هذيك صاحبي. صحيح. البيك صاحبي، قصة تاعي مع مكة المكرمة. جات le 1er avril، نهار تاع العيد الصغير، نعقلها كيما اليوم. كيما يقول لك حنا تعلمنا من التوحيد، كي يكتب لك ربي الخير العباد غير تسخير. جاتني عمره، ربي يبارك في الانسان اللي عطاها لي، الخير الناس jamais ننسوه. كي رحت صاحبي عشقت في ديك الارض، دخلني كيما يقول لك كاين واحد الايه وتقول لك افئدة تهوي الى ذلك البيت، تعشق في ذاك البيت، مكة المكرمه، تولي تبغيها صاحبي. انا عشقت في ديك الارض بزاف. والانتماء يكون الى الدين ليس الى الوطن. انا انتميت للدين تاعي في مكة المكرمه، الايمان تاعي زاد قوه. العمرة الاولى رحت وجيت، ça y est normal. كي وليت خويا العزيز، سبحان الله، فضل الله يؤتيه من يشاء، وليت جبت الزوجة والثالثة والرابعة والخامسه. بصح حبس، تعلمنا من التوحيد ما نتفاخروش بالاعمال، الاخلاص في العمل، ونسال الله الاخلاص في العمل والقول. وانا في مكة نريح البيك، عندي واحد الراحة كي ندخل للمدينة غير ربي اللي عالم بها، ونتمنوها لكاع la jeunesse. وان شاء الله هذه القصة توشي بزاف la jeunesse باش في مكة نتلموا ان شاء الله يا رب. الله يبارك، امين خويا. الله يحفظك. بزاف ما يعرفوش باللي اسمك امين. كاش قليل. يا خويا، ربي يكون ما شافش فيك هاد الصوالح الشابين ما غاديش ينعم عليك. الحمد لله. بعمره ولا بزوج ولا بثلاثة ولا بربعه ولا بخمسه، معليش. نيشان. دروك بغيت نعطيك واحد السؤال. اللي هو؟ اللي كنت شخصيا au même temps ننصحوا به les jeunes، واللي هو كيفاش حاربت الادمان، parce que على بالي بلي خويا فات في تجربه تاع ادمان، وكاع الناس تغلط. كاع الناس، خير الخطاؤون او التوابون والجنة للاوابون. صحيح. الرسول عمر بن صلى الله الخطاب رضي الله عنه، قبل ما يكون صاحب الرسول صلى الله عليه وسلم ومبشر بالجنة ومدفون حداه، كاع نعرفوا ماضيه ما كانش مفروش بالورود. بارك الله فيك. لا علينا، دروك بغيتك تحكي لنا كيفاش حاربت هذاك الادمان، وكيفاش حتى كيما يقول لك تخلصت منه، parce que نعرفوا بزاف في الشباب يقول لك انا ما نصليش parce que الله غالب ما قديش نحبس هذه الحاجه، انا ما راني بعيد على طريق ربي parce que راني مبلي. احكي لي على هذه النقطه. فيك صاحبي، انا كنت مريح في واحد القعده، وان شاء الله هذا الانسان اللي كان معايا في هذه القعدة يتفرج هذا الفيديو. صرات لي لقطة في ديك القعدة مع ذاك الانسان كي طلع علينا الصباح، على بها قلت لهم صحبتنا صحبه الفجر وفي الصفوف الاولى نبانو، صحبتكم صحبه طبسي وفركتكم بارانو. صرات لي لقطة صاحبي، طلعت للدار عند الشيبانيه تاعي، قلت لها ما غادي نتوب توبه نصوحه. 7 ايام ما خرجت من الدار، حاربت الادمان. كما قال لك السينا خونا مختار، نحبس نمرض نبرأ. سلام عليكم. 7 ايام ما خرجت من الدار، حبست الادمان. وكاين خوتنا مازالوا في الادمان وقادر تصلي normal، غير بشوية بشوية تولي تستحي من الله عز وجل، تحشم ما تزيدش دير ديك الحاجه. وكاين حاجه، نصيحتي للشباب: من يتقي الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. هذه الايه انا عشتها ما قريتهاش. بلمو خويا، على بالك باللي القعدة معاك ما تنشبعش. الله يحفظك البيك، انت ثاني خويا. هضروا منا بالك غادي غدوه ما نكملوا. انت خويا البيك. معليش، باه نختموها وان شاء الله ما تكونش كما يقول لك التاليه. ان شاء الله يا ربي. اعطيني رسالتك ولا نصيحتك ولا حاجة بتوجهها للشباب، خاصة الشباب اللي راهم يستغلوا فينا دروك. صاحبي، مهما كنت تدمن ومهما كنت داخل في الادمان، لا بغى تاكل 10 حبات في النهار، من يتقي الله يجعل له مخرجا. انا قبل عام كنت voyou، الناس كانت تشوفني صاحبي دور وجهها، كانوا يشوفوني يقولوا له ما تدوروش معاه، ولادهم يقولوا له ما تدوروش معاه. ضربة عام صاحبي، يعز من يشاء الله ويذل من يشاء. رحت جبت خمس عمرات. قبل بعام كنت مدمن، العام الجاي، العام هذا اللي رانا فيه دروك، شوف سبحان الله، ربي راه كرمني بخمس عمرات ورانا نديروا في محتوى هادف للشباب. ونصيحتي للشباب، مهما كنت تدير، دخل صلي اخي العزيز، حافظ لي على الصلاة وزمزم له وطلقها.